عبالكم كريب طيب وما بتعرفون مين أهم ثلاث محلات شوكولا باللاذقية وأطيبها؟ خلوكن معنا لنشوف، كفوا السلسلة للآخر. رح نبلش من أقل سعر للأغلى سعر. أول شي معنا فينتي بسعر 26,000. هيكم منظر، خلونا ندوق ونشوف. نص لوتس نص نوتيلا كله جبناه هيك، يلا. فينتي اللوتس بحط لها شوكولا white فوق شوي، خلونا ندوق ونشوف شكلها. رائعة رائعة رائعة. هلا طعمة اللوتس مو كتير واضحة، ال white عم بتكون أطغى عليها، بس ال mix كله كتير طيب. رح نجرب الشوكولا، يلا. شوفوا لي كمية الصوصات، غرقانة صوصات وشوكولا. فينتي الشوكولا بندوقها وبنشوف كمية الصوصات رهيبة. طبعا للوتس لوتس يعني كله بلجيكي او بديل وطني، ما بعرف اللوتس، بس الشوكولا بلجيكي عندهم. هو ظريف، كمية الشوكولا كتير كبيرة، بس انا بالنسبة لي فضلت اللوتس اكثر. بنشوف غيره والدنيا اذواق، لا تنسوا. المحل الثاني معنا بالمول Dip and Dip العالمية، طبعا في افرع بكل مكان، بالشام وبطرطوس وباللاذقية. بالمول اخر طابق، خلونا ندوق ونشوف. شوكولا عادي طبعا، هون كمان شوكولا بلجيكي، لانا لوتس ولانا نوتيلا، لوتس و dark، عنده dark عادي، وفينتي كمان عنده dark، بس احنا شكلنا هون. خلونا ندوق ونشوف. Dip and Dip الشوكولا البلجيكي، جودة المواد واضحة، النكهة طيبة للناس اللي بتحب الحلو، اللي ما بتحب الحلو فيها تخلط dark مع حلو كمان بتطلع طيب. ال dark ظريف، يعني ال dark واضح، بس نجرب اللوتس. Dip and Dip لوتس، اللوتس كتير طيب، يعني حتى كتر مو نظامي هلا جمد شوي، كتير حبيت اللوتس. بنشوف اللي بعده. شوفوا كيف جمد، حتى بعد ما رجعنا حتى ال dark جمد. مستر لاما لما فتحناها حسيناها محشية من جوا، احنا طالبينها عادي وطلعت فعلا محشية من جوا شوكولا. طبعا للأمانة ما كانت كلها محشية، كان بس متركزة الشوكولا بالنص، وكان كمية كتير ظريفة. مستر لاما ب 65,000. أول شيء ملحوظ إنه حاشي من جوا شوكولا، ما حدا كان حاشيهم. لندوق ونشوف، شكلها كتير لذيذ، كتير طيبة. يعني إضافة هالشوكولا مع اللوتس كتير حبيت. بنشوف النكهة الثانية النوتيلا. أطراف الكريب ما كانت محشية شوكولا، بس هذا قسم النوتيلا، وكانت كمية النوتيلا كتير كبيرة. هلا شوفوا. مستر لاما نوتيلا، ندوق ونشوف. رائعة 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 النوتيلا، نوتيلا كميتها كتير منيحة، بس طبعا طلع القسم اللي فيه نوتيلا مو كتير، ما محشي شوكولا، بس في زاوية فيها شوكولا من جوا، بعدين لا. لوتس ظريف، بس أنا حبيت لوتس Dip and Dip. طبعا جودة المواد كلها كتير عالية، لهيك السعر عالي. بدكم شيء لطيف خفيف، فينتي ظريف يعني، بس لا كقصص نظامية. مستر لاما النوتيلا رائعة، وال Dip and Dip باللوتس رائعة. السعر طبعا مستر لاما 65. شو بتنقوا انتم؟ اكتبوا لي وابعتوا الفيديو لرفقاتكم.